صباح الخير لوزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم على القناه. اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد كما كنقول لكم دائما. ان شاء الله نهاركم مبروك. مهم اليوم يوم الجمعه، غادي نفطروا انا وراجلي شوكولا قهوه حليب، وما درت حتى شي حاجه البنات. الطبله بسيطه جدا، غير لي بتي بان وهاد لي بينواز غير خديناهم من لو كلير. صافي هذا هو الفطور ديالنا، وان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم لا جورني. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم وتشجعوني كما العاده بلي لايك ديالكم، بالبارطاج، بالاقتراحات ديالكم، ولا كانت هذه اول مره ما تنسايش الاشتراك بتفعيل الجرس كذلك باش توصلي بالجديد دائما. وكنقول لكم نتلاقاو من بعد. كوكو بنات، كي دايرين؟ المهم عاود صورت من قبيله، غيان دو سبيسيال، غير درت شويه ديال الميناج تقريبا، يعني درت النص ديال الميناج ديالي. ودابا غادي نخرجين. اميره سبقني للطوموبيل، غادي نمشي ندير اون ايبيلاسيون في سونتر دو بوتي، ندير اون ايبيلاسيون. هادي شحال ما مشيت، وغادي نضربوا دوره في السونتر فيل، وغادي نديروا دي بابي في لا ميري، غادي نمشيو لاكا في لا سيكوريتي سوسيال، وج بونس غادي نمشي سونتر اكور. راجلي باغي يمشي لاكسيون. المهم عندنا بزاف د الحوايج غيديروه، مي شوي باسيون نقدروا نديروا هادشي كامل، لحقاش مع 5:30 خصو يمشي للسبور. دونك فوالا، غادي نحاول نصور لكم هادشي اللي غنديرو اليوم. من بعد غادي ندخل للدار باش نكمل الميناج ديالي. نشوف واش كاين شي حاجه في البواطه. ان كولي بيرش بوكس ديال لو مو، مي مدايرينهاش في بواط. جو في فوار. وي البنات، مدي سي بيزار، ديما كيديروها في اون بوكس، هاد المره داروها في اون تروس ترونسبارونت. دونك حتى ندخل البنات ونوريها لكم ان شاء الله، فبقاو معايا. جا كوليسيمو، يعني بوحدو ماشي بيرش بوكس كيجيبها الفاكتور. لا ما كانش هكا كولي جو بونس، مي بون كوليسيمو لقيتها لتحت، يعني غاديه تصوني علينا. جاني ان غوتور البنات، هنا يبان لكم غوتور ويفي الناس اللي عندهم اورانج. مؤخرا تخسرت ليا لاكلي بحال هذيك ديال المغرب، لاكلي باش كنشدو الكونيكسيون في البوست دو طرافاي. البوست دو طرافاي انا عندي ما فيش الويفي ديريكت انتغري، يعني ضروري خصك اون كلي. وكنا شارين وحده بشي 20 اورو يمكن من كورا، مي صافي ما بقاتش كتشد لينا الكونيكسيون. مؤخرا تخسرات كاريمون، دابا كنتكونيكتا غير بالتليفون. ومني مشيت باش نكوموندي هذا الريبيتور كيدير 89 اورو، خديته غراتويتمون البنات على حساب لوفر، يعني ماشي بالضروره حتى نتوما عندكم اورانج تقدروا تاخذوه، يعني لا على حساب لوفر اللي عندكم الي رومبورسي ا 100%. جي ميم با بايي. دونك ريبيتور ويفي هذا كتحطوه في الدار، هذا سون كابل ني غيان، يعني ما تحتاجوا لا خيوط لا والو، وكتقدروا تكونيكطاو ا ديستانس في الدار، اي اباري تكونيكطيوها معاه. فوالا دونك غادي نمشيو وان شاء الله نكمل معكم لا جورني. اللي ما قلت لكمش البنات هو ان الجو مشات الشميشه البنات والوقت الزوين. المهم اون بروفيتي هاد الايام، خصوصا البارح خرجنا وتمشينا ومشينا تقدينا. المهم داز النهار زوين. دابا صبحت الشتا خيط من السما، دونك الغوتور داير بحال هكا. غادي نوريه لكم ملي ندخل للدار وصافي. هذا مكان ابخي البنات ساليت البيلاسيون، جينا نتغداو. غادي خدينا دي غاليت كيباب هنايا اون فيل، شويه صوص بلونش، لي فريت و لي بواسون. صافي غادي نتغداو ونشوفوا لا بروشين ايطاب. الصراحه هاد النهار هذا ما كناش عوانين نخرجوا، يعني جاتنا الفكره هكاك. المهم بوغ شونجي ان بتي بو من الدار ومن الميناج ومن فوالا. صحة صحة عندك الصحة بصحة. غو بنات، مهم ورا الغدا مشينا لا ميري. ابخي انا مشيت ليفروشي، راجلي مشى لا سيكو لا سيكوريتي سوسيال، و من بعد مشيت للكامايو. ودابا غادي نمشي سونتر اكور، ولكن قبل غادي نمشيو لاكسيون. راجلي غادي يمشي ياخذ واحد الكادو، وغنمشي لسونتر اكور نضرب دوره. ما عرفتش واش غيبقى لي وقت نمشي عند الجزار، حيت خاصني نمشي اليوم ضروري. وصافي هذا مكان، نتلاقاو من بعد.
دابا البنات جينا عند الجزار، غادي نوريكم شنو عنده. هذا الجزار عنده البرودوي حلال. المهم هنايا كتشوفوا داير الماء، داير لي برودوي ديال داكشي ساك. لي بري يعني راه كيكونوا ابوردال، كتلقاو عندهم حتى لي برودوي ترك. هاد الغيون هذا بحال هنايا كاين الكسكسو، البلبوله. البنات اللي كيقلبوا على كومون نابيل سا، مشات لي السميه، بصاره، الفول، جلبانه، العدس. المهم كتشوفوا حتى الاثمنه واش كيبانوا لكم. هنا كاينه العدس، كاينه كسكسو. هنا مثلا ديال زكيه، لي مارك تورك. هنا لي صوص، نورمالمون هاد لي صوص ما فيهمش الكول. سي يا كو بيكون ويا كو سا كاع لي بحال العدس وشيش. هنا لي كريم، لي كريم اللي ما فيهمش الكول اي تو. هادو هما لي كريم دايرين 1.99€. كاينه هادي ديال لافاني وكاينه هادي ديال الشوكولا. المهم هادي جوبونس فيها 2 ساشي. الناس اللي كيقلبوا على لي كريم. هنا عاوتاني دي برودوي. هنا عندكم مثلا لي زيبيس 1.65€، 2.20€، 1.65€. دائما كتلقاو لي برودوي الاغلبيه ديال الاتراك اولا ديال المغرب ديالنا. هنا مثلا الحبه البركه بيكربونات الصودا. كاينه لي زيبيس ديال الدجاج، ديال لا سمول. هذه اللي كناخذها البنات، لو غونار. وهنايا كاين كاع لي زيبيس، يعني اللي خاصها شي ايبيس راه غتلقاها هنايا. هنا البنات الخميره ديال الخبز هنا كدير 2.49€. فوالا. واللحم راه كاين لو شوا، كاين كلشي، اللحم، الدجاج، الكبده، اللي بغيتو غتلقاو عنده. المهم غادي نحط لكم لادريس ديالو. الناس اللي كيسكنوا في فوزول، بارك الله فيك. ها هي لادريس. شكرا. فوالا، بوشري ايبيسري ماكسي. فوالا، الناس اللي كيسكنوا في فوزول تقدروا تجيو ديريكتومون. فوالا. وها نحن امام اكسيون والشتا كطيح. هاد اكسيون الفقيه ديالو صحيح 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 صحيح، خصهم يوريوه ليا. عمري مشيت للفقيه، غنمشي له دابا على ود اكسيون. بغيت شي فقيه ما يبقاش يخليني نجي لاكسيون. راجلي راه تابعني البنات، غادي ياخذ واحد الكادو شافونا رخيص وصافي. رجع معكم باش نوريكم شنو تقديت مع الجزار كذلك. وانا عاود رجعت لكم البنات. كما قلت لكم محال نعاود نكمل داكشي اللي باغا ندير هاد العشيه، لحقاش صافي درك لي الوقت، الحال بدا كيظلم. و يلاه غادي ندخل المهم نرتاح شويه ونوجد العشاء. والجو ديال الشتا الصراحه ما عطانيش خاطري نمشي لسونطراكور. سونطراكور باغي ناخذ منه بزاف ديال الحاجات حتى الغدا ان شاء الله ولا الويكاند. المهم باقي عندي الوقت. دونك هنايا الجزار البنات راني صورت لكم شويه عنده باش تشوفوا هكا لي برودوي اللي كاينين. قال لي ماشي مشكل، ممكن تصوري فاش دونك باش تشوفوا هكا لي برودوي، ولا كانت شي حاجه جديده مره نصورها معكم. دونك خديت لا كريم شونتيي اللي كتخلط مع الحليب غبره. بزاف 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 ديال البنات كيسولوني عليها. كناخذها البنات من عند الاتراك وما غالياش. دابا هذه فيها يمكن 2 الباكيات كدير 1.99€، كتبان لكم هنايا. وكاينه واحده رخص 1.89€، فيها غير ساشي وحده. وكاينين هكا لافاني، كاينه لا فريز، كاينه الشوكولا، وكاينه ديال البنان. انا كامله مجرباهم، غير هما الاغلبيه ما فيهم محلوينش بزاف، تقدروا تزيدوا السكر. دونك وزوينين يعني كيطلعوا ليا وكيجيو خفافين ما قاصحينش. بغيتيهم يجيو كومباكت اكثر زيدوا فيهم ديك لا شانتيفيكس. دونك خديت هذه لحقاش ما بقاتش عندي. مره كنبغي ندير شي كيكه ولا شي حاجه راكم عارفين. خديت الخبز بحال هكا، خديت 2 زوين عندهم الخبز، وباقي عنده جديد. دونك خديت 2 ديال الخبزات. واخا اليوم في الليل ما غاديش ناكلو الخبز، جو بونس غادي ندير دي تشيز برغر. راجلي بغا دي تشيز برغر،
وهنايا خديت المرقاز، خديت 1 كيلو البنات. غادي نديرو في لي ساشي وكنديرو في الكونجيلاتور. الحم كله انا كنفرقو كنخليه غير عباري انا وراجلي بوغ ان غوبا. وهنايا خديت الكبده ديال لوفو، خديت كيلو، كانت دايره 4 €69 جو بونس. المهم كانت عنده باقا جديده، عرفتي الريحه ديالها البنات. فوالا بالنسبه لكم خديت كيلو. وهنايا شنو خدينا؟ هنايا خديت الكفته، خديت نص كيلو ديال الكفته. فوالا انا كنقول له يعبرها لي على 2 المرات باش كتجي مطحونه مزيان بحال في المغرب. هنايا متعودين الناس كياخذوا هاد اللي كتكون غليظه، انا ما كتعجبنيش. وهنا خدينا 2 ديال لي ستيك هكا، دي كوتليت بلوتو. وهنايا شنو ما بقيتش عاقله. وهنايا خديت اللحم ديال الطاجين، خديت كيلو جاري بوف. صافي هادشي بالنسبه للحم. غادي نقادو دابا ونديرو في لي ساشي ونديرو في الكونجيلاتور. غادي نوريكم شنو خديت من اكسيون. دونك اكسيون مشينا على هادو، راجلي خدا دي كادو لولد خوه، خدا هاد البلاي موبيل، ما بقيتش عاقله على الثمن ديالو. المهم بغيتو الثمن خليوه لي في التعاليق غنكتبهم لكم ديريكتومون. وخدا هذا حتى هو سي ان جو، هادشي ديال الدراري الصغار. خدا هادو بجوج. كذلك خدا هاد لو جو هذا ميتال كونستركسيون. والله ما شفتو شنو خدا البنات، انا كنشوف غير داكشي اللي خصني. انا خديت الصاك بوبيل لحقاش ما بقاش عندي تما رخيص. وعاودت خديت بحال هذا، عندي منهم 7، خصني نكمل 8. ما غاليينش والصراحه صدقوا زويونين. يمكن مع الوقت ما يبقاوش يتسدوا، مي دابا الصراحه غير نادير كيتسدوا مزيان وكيحافظوا على الحاجه. والزاج ديالهم نقي، يعني ملي كتغسلوه ما كيبان لا مضبب لا حتى شي حاجه. المهم هادو عجبوني. وخديت حتى هادو، وليت افو انا في هاد لي بواط ديال العطريه. هادو رخاصين عند اكسيون، خديت هكا 8. كانوا عندي انا مي كان عندهم هاد الغطايه هادي ديال البلاستيك خايبه بزاف، كتجرد وكتوسخ ما كترجعش زوينه. هادي احسن. وخديت هذا ديال الطواليت اعزكم الله، هذا دائما كنبدلهم البنات، كدوز واحد المده خصني نرميه وناخذ واحد اخر. كاينين ديال البلاستيك سون موان شير، مي جو بريفير ناخذ شي حاجه مزيانه ديال البلاستيك ثاني دغيا كيتكرفسوا. خديت هذا يمكن 3,79 € اولا شي حاجه بحال هكا. المهم هكا في البيض وفيه هادي في الكحل الشتاء. صافي هادشي اللي كان بالنسبه للمشتريات ديال اكسيون. غادي نحيد حويجاتي نرتاح شويه ونطرف حالتي، ومن بعد نرجع باش نوجد العشاء. ابخي غادي نوريكم شنو خديت من ايف روشي ولا بيرش بوكس ديال هاد لوموار راني توصلت بها. وشنو اخر؟ وديك لا لايف ديك الغوتور اللي قلت لكم خديت ديال الكونيكسيون، باش هكا البنات اللي عندهم لا ميم اوفر اللي عندي يقدروا يستافدوا منه اولا لا. تو سامبلومون غادي نوريه لكم. وصافي نسيت البنات بالنسبه، ما عرفتش كتسمعوني لا كنهضر بشويه. بالنسبه للعجانه جاوني بزاف ديال التساؤلات، ماشي فيديو ماشي جوج، والبنات كيسولوني، الاغلبيه كيجيو يسولوني في انستغرام. عجباتهم بغاو ياخذوها مي كيزيتيو شنو واش مزيانه ولا مزياناش. البنات العجانه على حسابي، خذوها بعينيكم مغمضين. اولا افيكاس وكتعجن مزيان وما كتحركش من بلاصتها وما كاينش الصوت البنات، واحد الصوت خفيف كدير در، ماشي بحال دوك العجانات الاخرين. المهم انا العجانه اللي كانت عندي كلشي كيسمعني كلشي كيعرفني راني خدامه العجانه هذه، الصوت ديالها ما فيش صداع، كنخدمها حتى في الليل. يعني وافيكاس البنات وثقيله والديزاين ديالها زوين. شنو غنقول لكم، البول عندها كبير، وهاد لي هاد الريوس هادو اللي كيكونوا هنا انا عندي في الابيض جو بونس كاينين حتى في هاد اللون هذا. المهم والثمن ديالها راه مناسب حاليا لانني شفتها في سي ديسكونت، دايرين فيها اون ريدكسيون. فوالا البنات اللي سولوني واش ناخذوها ولا ما ناخذوهاش، كنقلبوا على عجانه، خذوها البنات. البول ديالها راه كبير وعنده هاد اليد هادي، يعني راه سي براتيك وكتعجن مزيان. السيستم ديالها ساهل، وتقدروا تشريو من بعد دي تروك اللي تقدروا تزيدوهم معاها الا بغيتو، بحال دابا تعصروا العصير اولا هذا. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تشريوهم يعني من القدام. صافي هادشي اللي نقدر نقول لكم. مي راه خرجات زوينه بزاف، زعما كادو واعر، كنت محتاجه شي حاجه بحال هكا. دابا كنزعم ندير الخبز، نزعم ندير كما وريتكم هادشي ديال البيتزا هادي. في الاول كنت كنقنط باش كنبغي نعجن ولا هذا.
المهم هذه هي الاغلبيه التساؤلات. والسيت ديسكونت خداها، وكاينين في الالوان، كاينه في الكريم، كاينه في الابيض، كاينه في الاحمر، كاينه في هكا في لارجونتي، في هاد الكولور ميتاليزي، كاينين كاع الالوان فوالا. دونك هذا مكان البنات. غاديه كما قلت لكم نمشي نبدل حالتي ونرتاح شويه ونرجع معكم من بعد. نتلاقاو من بعد. هنايا البنات بغيت غير نوريكم خديت هاد الطابي هذا اللي داير بحال الفوغازون اللي كيدار في البالكون. خديته من اكسيون هذه مده، هو دي زاكسيسوار هكا لي بو اللي غادي نقاد بهم البالكون ان شاء الله. ملي غنكون نبدا نصايبو غير تحيد الشتا هاد اليامات ويصفى الجو، غادي نقي الجاج ونيطوي البالكون وغنحاول نقادو انا وامير. غادي نبارطاجي معكم دوك الحويجات اللي شريت اللي غادي نديرهم في البالكون ان شاء الله. وخديت لو تيغو غيبان لكم هنا التراب اللي غادي نعمر به الزرع. شريت شي زريعات هكا صغارين غادي نوريهم لكم ان شاء الله. وهنايا البنات غير بدلت حوايجي وجيت باش نوريكم لا بيرش بوك اللي توصلت بها مع داك الغوتور، لحقاش غيدي الظلام الحال وبغيت نصورهم شويه في الضوء. دونك بالنسبه للغوتور البنات قلت لكم حنا البيسي البوست دو طرافاي ماشي ان بيسي بورطابل، يعني البيسي اللي محطوط عندنا لهيه في البيرو كيخدم بون كلي ويفي بحال ديال المغرب، بحال ديال 4 جيجا هذيك. مي تخسرات لينا مؤخرا وعيطت لهم باش ناخذ وحده اخرى، ما بقاوش كيديروها. دابا كيديروا دي غوتور بحال هكا. هذا كيدير 89 اورو، ولكن اللوفر اللي عندنا حنا رومبورسي ا 100%. غادي نوريكم كيفاش داير. كتحطوه في الدار وكتكونيكتيو به اي اباري عندكم بلا ما كتكون عندكم اون كلي ويفي ولا حتى شي حاجه. هذا كيلعب الدور ديال لا كلي ويفي وميم طون كيقدر يبارطاجي لكم الكونيكسيون مع بزاف ديال لي زاباري. غادي نفتحو باش نوريه لكم. فوالا داير بحال هكا وداير هكا. نحطو هنا واحد التلفازه ولا تقدروا ديروا فيه اون فوتو ما كيبانش واش غوتور. دايرين هنا انسيري اون فوتو دو فاكونس، يعني هو راه شوفوا من اللور داروا ورا التلفازه بحال هكا، وهنا تقدروا ديروا تصويره ما غيبانش ان غوتور ولا شي حاجه. زوينه هاد الفكره هادي، ما باليش بحال هكا في لو سيت. دونك فوالا هذا بالنسبه للناس اللي عندهم نفس لوفر اللي عندي انا، يقدروا ياخذوه غراتويتمون. المهم عيطوا للسيرفيس، الناس اللي عندهم اورانج وبغاو ياخذوا هذا لو روتور هذا عيطوا للسيرفيس كليون ديال اورانج وسولوا. انا عيطت غير على هذا الشيء هذا وصدقوا صدقت نبدل لايف بوكس والديكودور، لحقاش اورانج خرجوا ديكودور ولايف بوكس جديده. المهم لا لايف بوكس وصلتني، الديكودور باقي ما وصل لي. راه حنا دابا من البارح حنا بلا تلفازه البنات، راجلي كيبغي يتفرج في الكره وهذه راه واحل. المهم دابا رجعوا بجوج في الكحل، كان عندي انا واحد ابيض وواحد كحل. المهم دابا هذا فيه حتى نتفليكس. البنات اللي باغيين يديروا ابونمون في نتفليكس، هاد لي ديكودور وهاد لا لايف بوكس جديده فيها نتفليكس، كتخلصوا غير لابونمون ديال نتفليكس. افون الا بغيتي ديري نتفليكس خصك تكوموندي ديكودور بوحديتو، دابا داروه انتيغري. المهم هذه اونتر بارونتيز الناس اللي مهتمين وعندهم اورانج يعيطوا للسيرفيس كليون يسولوا. المهم هادشي انا ما خلصتوش على حساب لوفر اللي عندنا. كنأكد البنات غادي يجيو يقولوا لي من بعد واش حتى حنا راه على حساب لوفر اللي عندكم البنات. لوفر اللي عندنا حنا كتخول لينا اننا ناخذوا هذا والديكودور اللي غادي نتوصل به من هنا يومين، وهذا الغوتور هذا غراتويتمون. يمكن حيت راجلي قديم عندهم كليون ما عرفتش على حساب لوفر اللي داير هو. دونك فوالا هادو بالنسبه للكولي ديال اليوم. المشتريات ديال ايفروشي البنات عطاوني هاد لا بتيت تروس هادي شحال عام دابا ما مشيت لايفروشي، عام من مارس العام اللي فات، يعني عام. المهم كانت هاد لا بتيت تروس هادي وضيعت صراحه لوفر ديال العيد ميلاد كانوا عطاو فيها ان بارفان. ملي مشيت قالت لي سي ترو طار. المهم راكم عارفين جات بالبيريود ديال لا مور ديال قاسم وما يعني ما استفدتش منها. دونك نقول لكم شنو خديت غير باش نمشي نشوف شنو كاين الجديد. كانت عندي اون اوفر فيها دو برودوي اشتي وواحد دو برودوي اشتي بالبري ديال واحد. وي سي سا. دونك خديت دي جيل دوش، خديت الحاجه اللي ما عنديش البنات، واصلا لي جيل دوش ديال من بين لي جيل دوش اللي كيعجبوني بزاف بزاف بزاف، خصوصا هذا ديال لابيش هذا زوين. وخديت هذا عجبني فلور دو تياري
هذا تاني الريحه فيه فن البنات. دونك خديت هادو بثمن واحد 5 اورو يكالك، وكيعجبني عندهم ديال الفاني ديالهم، فاني بوربون هذا الصغير ب 2 اورو 50. دونك خديت غير دي جيل دوش لحقاش ما بقاوش عندي صافي. هادشي اللي كاين. ولا تروس عطاوها لي غراتويتمون. ونورمالمون عندي لي بوين ديال فت 1500، عندي 1800. اليوم زادوني 400 بوين. انا ما كنبغيش نستافد من ديك لي 1500 بوين البنات ديال لي بيتال حتى كتوصل 3000 باش كتاخذوا اي بارفان اي برودوي يعجبكم في المغازا كتاخذوه، واخا يكون غالي. دونك انا حتى كنوصل 3000 كناخذ به ان بارفان. ندوزو لا بيرش بوكس. كما قلت لكم قبيله تفاجات باش فتحتها البنات، حيت ماشي في كرتونه. دونك اول حاجه كاينه واحد البون دو ريدكسيون هكا 10 اورو سور لا كوليكسيون اكطويل ديال واحد المغازان كونطوار دي كوتونيي. دونك ديال لي فيتمون هادي فيها ناقص 10 اورو. وهاد المره لا بوكس داروها في اون تروس طوندونس، هادي شي كولابوراسيون مع شي مارك. شوفوا لا تروس ها هي فوالا كونطوار دي كوتونيي. هاد الريدكسيون هادي ديال هاد لا مارك هادي. دونك شوفوا لا تروس هكا بالسلسله هكا في الدوغي زوينه هادي هكا، وفيها اون تروس لداخل بانت ليا بحال هكا. زوينه هادي بحال دابا الصيف. نسيت ندير هادشي نوريكم كيفاش كتجي. هكا زوينه لا تروس البنات. ديروها فيها هكا البرودوي ديالكم الكريم سولير زوينه ملي عمر على تبان. الي اون بلاستيك، مي داك البلاستيك الزوين صراحه عجباتني هاد لي كولور هاد لي غيور اللي كاينين هنا. وكاينين كما العاده 3 5 ديال لي برودوي. اول برودوي ماسك اكلا انرجي. هاد لا مارك من عند كيرينيس كنت جربت عندها شي حاجه. وفيه شحال البنات؟ فيه 20 ml. دونك فورما فواياج كوم دابيتود هكا. فيه ان برودوي هاد الماركه يلاه كانوا صيفطوها لنا جو بونس ان ماسك ديال الشعر سون غانساج في لا بوكس اللي فاتت. هذا الشامبوان ديالو سا طون بيان، مازال ما تيستيجت هذاك لابري شامبوان. والشامبوان حتى هو فورما فواياج. فيه 50 ml كوميم، فيه 50 ml. كنتمنى ان الصوره تكون واضحه. يدغاطي نوري لي شوفو بور تو تيب دو شوفو. هذا جميع انواع الشعر البنات. والماركه سميتها مورنينغ ستريت. ابخي كاينه هاد زوينه هاد لو سوام عند غارونسيا. جو بونس هذا ماشي فورما فواياج. فيه 30 ml كوميم البنات. غارونسيا كيعجبوني لي برودوي بزاف ديالها كيتباعوا اون بارافارماسي، كيتباعوا حتى بسيفورا. مهم البنات اللي عندهم حب شباب لاكني والطبايع في وجههم لي غام ديالهم زوينين. وهذه كنت شفت بزاف ديال البنات كيشكروها وقلبت في فينتيد باش نشريها زعما بثمن ناقص. ماشي هذه بالذات مي هاد لا غام هذه ديال ماتيشا soins aux actifs hydratants 24 heures effet bonne mine. كتعطي هاد الكريم هادي كتعطي effet bonne mine texture légère. ما كتبانش شي حاجه اخرى. prépare prenez votre peau machin une belle peau. المهم c'est pour hydrater la peau. s'utilise matin et soir seul ou après son sérum habituel. فوالا هاد الكريم هادي ديال ماتيشا. المهم شفت بزاف الناس كيشكروها، غادي نجربها الصراحه. 30 ml صابو الكو. هادي الا بغيتو تجربوها راه مدايرينها دابا في لا بوكس ديال بيرش بوكس. وهنايا شنو هذا؟ لي دانيس. المهم هذا صابونيه ديال لويل دوليف وحليب الحماره. راه كنت فايته وريتكم واحد المره كنت شريت الصابونيه ديالهم كانت عجباتني الصراحه. كترطب البشره مي خاص تداومي عليها، يعني هي كترطب بشره ابار سا غيان دو بلوس. كيعاودوا على هاد لو لي دانيس انه مزيان بزاف في على ميزون. وفيها 25 غرام. نشم الريحه ديالها كيفاش دايره. صافا دايره بحال هكا في الابيض. فوالا. وهنايا كاينه فيرني من عند لولي بوبس باري. وي سي سا في هذا اللون هذا ماشي احمر، ان روج اورانجي. احمر غادي لورانج
عرفتي شحال عندي ديال الصباغه حمراء البنات بلا تعداد، ما كتبانش لا ريفيرونس هنايا. المهم لولي بوبس عمرني ما جربت لي فيرني ديالهم، وهذا بيان سور فورما العادي. دونك 13 اورو في هاد لي 5 برودوي. المهم سي انتريسون كوميم، واخا الفورما ديال هذا شويه صغيره، مي هاد لا مارك كيرينيس راه زوينه. هذا هو اللي كيمانتيريس بوكو، هاد لو سوان هذا زوين بزاف البنات، انا غادي نتيستيه. وهاد لو شامبوان خلاص راه قلت لكم البوكس اللي فاتت كانوا دايرين فيها لابري شامبوان. وبي الصباغه لوين زوين، دابا الالوان الفاقعه ولاو على مود، مي هذا غادي لورونج حتى هو غادي يجي زوين بزاف لهاد الصيف، ودابا باش كيبدا الجو يتلطف شويه. حتى ساليت لا فيديو تفكرت البنات دي برودوي ما وريتهمش لكم، البعض منهم وريته لكم في واحد لا فيديو، مي مالوغوزمون هذيك الفيديو كانوا العدد ديال المشاهدات ما كيطلعوش، بقاو حابسين في 500 فيو ومسحتها. دونك كانوا هاد دي برودوي هادو مع عند سمايل كاربون. هاد لا مارك هادي كتهتم بالاسنان، العنايه بالاسنان وتبييض الاسنان. العام اللي فات جربت عندهم البودره ديال الكربون وعجبتني بزاف، ودابا صيفطوا لي هاد لو كيت هذا لتبييض الاسنان، فيه واحد لا غوتيير اللي كديروا فيها البرودوي. غادي نوريها لكم بحال هكا. باقا ما جربتهاش، باقا ما قريتش الطريقه ديال الاستعمال، دونك ما نقدرش نهضر لكم عليها البنات. دائما كيعجبني نهضر لكم على شي حاجه جربتها انا شخصيا. دونك هذه كديروا فيها البرودوي وكديروها بسنانكم، كتشعل من هنايا. غادي نجربها ان شاء الله. كذلك صيفطوا لي هذا لو ستيلو ديال تبييض الاسنان، و دي بوند هكا حتى هما كيداروا في الاسنان باش كتجنبوا ديك البودره اللي قلت لكم جربت العام اللي فات. الصراحه كانت كتكرفس لافابو، كتبقاو عاد تنقيه وداكشي، وداروا هاد لي بوند هادو سي بلو براتيك. غادي نخلي لكم الموقع ديالهم في صندوق الوصف. كذلك توصلت مع عند سونبار بهاد الفون دو تان، ولا فون دو تان ترانسبارون يونيفرسال، داير بحال البيبي كريم. سي ان سوان دو تان اللي كديروه، ما تقدروش ديروه فوق الفون دو تان، كديروا غير الكريم هيدراتونط ديالكم ولا السيروم وكتستعملوه، كيعطيكم داك ليفي بون مين وكيكاشي كوميم لي زامبيرفيكسيون. انا عجبني، يلاه استعملته مره واحده البنات، غادي يبان لكم هنايا استعملته خطره واحده. المهم زوين بزاف، غير كما قلت لكم ما تقدروش ديروا فوق الفون دو تان، سينو تقدروا ديروا اون بودر. هذا من عند سونبار، راني عاد كنجربو دابا في هاد الوقيته هادي. كذلك كنت كنقلب على واحد ديودورون يكون زوين، وبغيت نجرب ديودورون اللي كيكون على شكل كريم. خديت هذا البنات، شريته من مونوبري سميتو فيت، شريته هادي ابوبري شي 15 جور. المهم زوين، ولكن الريحه ديالو ما مجهداش البنات. هو كيعطي انتعاش وكتحسوا به انه كيقبط العرق، ولكن الريحه زعما ما كتشموهاش بزاف. انا كنبغي نشم ديك الريحه ديال البروبروتي وانتعاش نهار كامل. المهم الصراحه ما بينش، بغيتو تجربوه البنات اللي كيقلبوا على ديودورون ولكن يكون كريم هكا انتي ترانسبيرون بارفان فري سانز الكول، ديودورون كريم. دونك هو على شكل كريم من عند لا مارك فيت. شوف واش ليماج كتبان ولا لا. داير بحال هكا البنات، قرعه ديال الزاج. فوالا. كذلك من عند واحد الماركه عن طريق اوكتولي، حتى لي برودوي اللي وريتكم دابا عن طريق اوكتولي ديال السنان وسونبار. جاوني هاد دي بارفان من عند لا مارك لو بارفان اون ليبرتي. صيفطوا لي هاد الكيت صغيور دو فواياج، داير بحال هكا، وهنايا لداخل فيه 3 بارفان قريعات فريمون صغيورين غير بحال هكا. باقا عاد غنجربهم بحال هكا، شي حاجه زوينه ديروها في الصاك ديالكم، صغيورين ومجموعين. وديرنييرمون البنات جاوني دي كريون لاينر وهاد العكوره مع مايبلين. ما عقلتش واش وريتكم العكوره بشي فيديو ولا لا. دونك العكوره كاينه هاد الغوز والاحمر، سي دي تانت يونيفرسيل كيجيو مع كاع لي كارناسيون. دونك الغوز داير هكا، الغوز زوين بزاف البنات. غاديش يبان، خاص النهار باش يبان لكم، اولا بشي فيديو الا كنت دايره راني غادي نقولها لكم. والباكاجين ديالهم زوين، داير بحال هكا. والاحمر كذلك، وانا الاحمر ديالو كيفاش داير.
لي كريون عجبوني بزاف غير سواشيتهم. كاينه الكري لارجونتي وكاينه واحد الخضر زوين زيتي وكاينه واحد الزرق داك البلو ما عرفتش كنسميوه وكاينه الكحل. الصراحه زوينين غادي نسواتشيهم في يديا باش تشوفوهم مزيان. دونك هذا فيه شويه ديال لي باييت. هذا الكري هذا الزرق شفتوا كيفاش داير البيغمونطاسيون شحال زوينه. زيتي زوينين الصراحه ميدمين. شوفوا هذا الكحل كي داير الصراحه زوينين. ما عمرني جربت بحال هاد لي كريون هادو ديال مايبلين سميتو مايبلين نيويورك تاتو لاينر كريون جيل. فوالا جو بونس وريتكم كلشي البنات. كما قلت لكم كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم. ما غاديش نبارطاجي معكم العشاء كما قلت لكم غادي ندير غير دي تشيز برغر. دونك الفيديو انا شفت كنقول دونك بزاف شفت بان الفيديو غادي تجي طويله لانني كوميم صورت لكم با مال دو تروك هاد العشيه هادي اونطخ لي زاشا ديال اكسيون ديال الكزار وشنو صورت في السونتر فيل. غادي نحبس معكم لا فيديو هنا. كنتمنى لا فيديو تعجبكم. كنشكركم على الدعم ديالكم وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله وبسلامه عليكم.